وعليكم، مساكم الله بالخير جميعا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء 7 سنين واضربوهم عليها وهم أبناء 10 سنين. وهذا الخطاب للرجال وللنساء، للأم وللأب كذلك. فينبغي للأم، والرسالة هذه موجهة للأمهات، أن تحرص على أولادها لأنها مسؤولة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: والمرأة راعية في بيتها ومسؤولة عن رعيتها. فلا تسمحين لأولادك يكونون جالسين بالبيت والناس بالمسجد يصلون، خصوصا الذين بلغوا 10 سنين. احرصي حتى تنقذين نفسك من سؤال الله جل وعلا يوم القيامة، لأن هذه الرعية في رقبتك يوم القيامة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يصلح ذرياتنا وذرياتكم، إنه جواد كريم.